يا صباح الفل وصباح الورد وصباح الياسمين. ايه ازيكم حبايبي؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب في افضل حال. وحشتوني كتير من الفيديو اللي فات. النهارده هنعمل مع بعض فيديو جميل جدا وخفيف على قلوبكم. وما تنسوش يا ريت تحطوا اللايك بالله عليكم، دي امانه. اللايك عشان ان شاء الله الفيديو يترفع بيكم باذن الرحمن. هتعملي النهارده يا دودو؟ هنعمل بسبوسه بطريقه جميله جدا مع بعض. يلا نقول المقادير ونسمي الله ونبتدي. هنا اول حاجه يا حبايب قلبي، انا معايا كيسين بسبوسه حلواني. البسبوسه الجاهزه بتبقى جميله جدا وفيها ايه، نكهه حلوه كده. يعني لو موجود ده ما فيش مشكله، لو موجود اللي هي السايبه بتاعت بتيجي من عند العطار دي ما فيش مشكله خالص. وزي ما أنا وريتكم السمنه والبيكنج باودر والزبادي مكان اللبن، وكيسين فانيليا. هنا انا جبت كل كوبايه لبن، كل كوبايه زبادي فضيتها في كوبايه ومليتها كملت عليها ميه عشان تعادل كوبايه اللبن. هنزل بالزبادي بتاعي اللي انا مدوباه في الميه زي ما انتم شايفين. هنا انا فضيت ديت وكملت شويه ميه، ما فيش مشكله يعني عادي. انت دايما عينك ايه تبقى نظر كده، بتكملي بعينك كده زي ما انتم شايفين كده حبايب قلبي. انا هنا بنزل بالخليط بتاعي، السمنه كوبايه سمنه كبيره مع الزبادي او اللبن اللي متوفر عندك، وبخليه ياخد غلوه على النار مع بعضه. الغلوه على النار دي يسخن كده مع بعض عشان احط فيه الايه، البسبوسه بتاعتي. دي طريقة تانية كده، يعني انا بعمل بطريقة العجن ان انا اعجنه كله بره وبعدين احطه في صينية من غير النار خالص. ممكن اعمله بالطريقة دي، وفي طريقة تالتة ان شاء الله الرحمن هعملها معاكم باذن الله في الفيديوهات اللي جاية. بس هجيب بسبوسة سايبة لان برتاح فيها في البسبوسة السايبة اكتر. هنا زي ما انتم شايفين الخليط بتاعي بدأ يغلي، نزلت بايه بالبسبوسة. هندوب بقى على النار كده لغاية ما البسبوسة تشرب كل الخليط، ايه السمنة مع الزبادي زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. شربت الخليط بتاعي. انزل بقى بايه، بنص معلقة بيكنج باودر. دي انا حبيت احط عليها معلقتين من السيرب اللي انا عاملاه، بيديها لون حلو وبيديها طعم حلو. مع ان هي فيها السكر طبعا، انت تسألوني مش حطيت سكر ليه، لان الجاهز بيكون فيه سكر غير اللي بتبقى سايبه. السايب بيجي مش فيه اي حاجه، لكن دي فيها سكر وفيها جوز هند وفيها نكهه الفانيليا او نكهه جوز الهند عاليه. هي بتبقى منكهه غير اللي بتيجي سايبه من عند العطار. هنا انا نزلت بايه، بمعلقه صغيره من البيكنج باودر بحيث تنفش معاكي شويه وتبقى مظبوطه كده وخفيفه ومرمله وتبقى زي الفل باذن الرحمن. والله الوصفه دي جميله يا بنات، تعتمدوها باذن الله هتعجبكم. وانا معاكم عملت معاكم في على القناه وصفه قبل كده اللي هي اللي من غير بعجنها من غير نار، كانت حلوه. في وصفه ثالثه باذن الرحمن هنعملها باذن الله. هنا نزلت بالفانيليا بتاعتي عشان نعلي النكهه، لان طبعا ما بتشم الروايح كده طالعه من الفرن بتجوعي اصلا، وتلاقي كل اللي في البيت كده مستنيين انت عامله ايه يا ماما النهارده ورينا كده. فهي الفانيليا والراحه اللي بتجيبهم يعني. كده اصبح الخليط بتاعي جاهز زي ما انتم شايفين، وانا دهنت السمنه بتاعتي بالايه، الصينيه بالسمنه اسفه. هنزل بقى بالخليط بتاعي. بسم الله. شكله مرمل وجميل وملمسه كان حلو خالص والله يا بنات. هنفرد بقى الخليط ده في الصينيه. طبعا افرديه بتساوي عشان يبقى ايه الصينيه كلها متساويه معاكي، مش حته عاليه وحته واطيه. هنا فردنا الخليط بتاعي وحطيت الايه السوداني على الوش زي ما انتوا شايفين كده. رصيته بايه نظام حلو كده، طبعا الرص ده زي ما انت عايزه، بس كل فيها يعني اللي بتاكل قبل البق. هندخلها بقى الفرن مع بعض. هنا ما شاء الله تبارك الرحمن، بعد ما طلعت من الفرن شايفين لونها ذهبي وجميل. انا بدخلها الفرن الاول بسيبها على النار متوسطه، وبسيبها تستوي من تحت الاول. اول ما بلاقي الحروف بتاعتها استوت واحمرت بشغل عليها الشوايه من فوق. هنزل بقى بالسيرب بتاعي. طبعا السيرب انا كنت لسه مجهزاه دلوقتي. طبعا هي كل ما تشرب السيرب معناه ان هي كويسه وما شاء الله من جوه مستويه وزي الفل. طالما بتقبل السيرب يبقى هي مستويه وزي الفل، تطلع معاكي مرمله وجميله وتبقى حاجه لوز اللوز باذن الله. شايفين عماله السيرب بيتشرب وبيختفي شويه بشويه، بمعنى كده ان البسبوسه ناجحه باذن الرحمن. وهنا زي ما انتم شايفين كانت جميله جدا. شايفين قوامها حلو، كانت مرمله وطريه وجميله. بصراحه كانت 10 على 10 يا بنات. اتمنى تجربوها وتعجبكم باذن الرحمن.
وما تنسوش اللايك يا بنات، واللي لسه اول ما تتفرج على القناه اتمنى انها تشترك وتفعلي زر الجرس عشان يوصلها كل شهر جديد باذن الله، واشوف وشكم على خير يا رب. باي باي.